السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا، تفضلوا معنا في هذا العرض الجديد ديال الشقق المتوفرة على الدعم السكن، الدعم ديال 7 المليون و10 المليون سنتيم. بالنسبة لهاد الشقق كما كتشاهدوا المساحة ديالها كتراوح ما بين 60 متر carré و90 متر carré، يعني deux chambres و trois chambres على حسب. كما كتشاهدوا معنا finition تبارك الله معتبرة، الباب نوع الخشب مزيان، الصباغة platiné، l'interphone، التجهيزات الضرورية كلها متوفرة. بالنسبة للبلاكارات MDF ديال الملابس حاجة مزيانة. بالنسبة للسراجم ألومنيوم شي حاجة معتبرة، ماركة مزيانة. نشاهدو معنا بالنسبة la cuisine تا هي راه مجهزة، بلاكارات MDF شي حاجة مزيانة نقية، تمسح غير بالماء، ما تجمع لا وسخ لا والو، مجورة كيمشي ويجي بطريقة سلسة. الخدمة ديال الصنايعية تبارك الله شي حاجة معتبرة ومزيانة. جليج بالنسبة لل salle de bain حتى الفوق، salle de bain اخر، صباغة platiné شي حاجة روعة. الصالون كما كتشاهدوا تبارك الله كبير، la finition ديال الجلس كما كتشاهدوا حتى هي في المستوى، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. بارطاجيو مع الفيديو مع اصحابكم مع احبابكم، اللي كتبت ليه شي حاجة مرحبا اتصل بينا في الارقام الهواتف ديالنا. بقاو معنا غادي تشاهدوا بعض الشقق في الصالة ديالهم، وكلها الحمد لله يعني مستوى إن لم أقل لا بأس به من ناحية ديال البني ولا ال finition. هذه ال chambre الأولى، ال chambre الثانية، الباب كما كتشاهدوا، بلاكارات ديال الملابس تا هو MDF مزيان. كتوفر على ال salle de bain الاول تقليدي عادي، الرومي مع الدوش، غادي la cuisine جليج حتى الفوق، بلاكارات MDF شي حاجة مزيانة، خدمة مزيانة، la cour كبير تبارك الله. هذا la chambre ديال les enfants، هذا الصالون كبير تبارك الله، اللي كيتفرج كيبان مزيان، اطلالة على الفيلات. هنا ممكن تكون جلسة في séjour ديال les fauteuils. هذا chambre آخر، هذا chambre ديال les parents مجهز ب placard MDF، خدمة مزيانة، صنايعية تبارك الله في المستوى عالي. هذه salle de bain بلدية، salle de bain رومية، la cuisine كيف العادة، la finition نقية، MDF، بلاكارات، الرخام مستوى مزيان. الرخام شي حاجة رائعة. شوف الجار كيفاش. هادي la chambre فيها بالكون. Salle de bain. يعني قريب للباب، الباب ديال تركيا، شي حاجة مستوى راقي. شوفوا ال plafond فيه الجبس، زواقات خفاف نقيين، شي حاجة راقية. الشمس تبارك الله داخلة البارطبة من كل جهة، مهوية، الأكسجين يعني دائما مبدل. يعني كاملين هاد les appartements هنيئا اللي غادي يسكن فيهم، وحنا كنبيعو ونشريو مع الناس اللي مزيانين اللي يستحقوا. مرحبا. الأثمنة ان شاء الله تواصلوا معنا ان شاء الله ما يكون غير خاطركم. مرحبا.